ان شاء الله كل عام وانت بخير وعقبال المية. من يومين كان عيد ميلادي. تمام. وما في حد يحتفل لي يعني. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا اخي، ان شاء الله ربي بيعطيك العافية. معلش شوي لهون معيتك. شو اخبارك؟ الحمد لله. خبروني ناس انه اليوم عيد ميلادك. اي والله، بس مين اللي قال لك؟ اخي انت شو بدك مين قال لي؟ صحيح ولا لا؟ اي والله مزبوط. ان شاء الله كل عام وانت بخير. قد ايه صار عمرك؟ 33 سنة. ان شاء الله العمر كله. الله يسلمك عمرك. اخي انا اسمي كنان نجار. ايوه نعم. وحابب اجي احتفل معك بعيد ميلادك. كتر خيرك. عندك شي مشكلة؟ الله يجزيك الخير. لك ان شاء الله ربي بيكرمك. الله يسلمك. يخلي لي اياك. هاي اول شغلة هديتك. كتر خيرك. تمام، هاي هديتك. الله يجبر بخاطرك. ها وحزير شو هذا اللي نحن قدرنا عليه. كتر خيرك. المهم ما تحس حالك لحالك. الله يجبر بخاطرك. نحن من يمك ومعك والله. الله يجزيك الخير. ان شاء الله كل عام وانت بخير وعقبال المية. الله يسلمك عمرك يا رب. وان شاء الله عندك اولاد؟ في عندي 7 بنات. ان شاء الله بتشوفهم احسن بنات بالعالم. الله يجبر بخاطرك. ان شاء الله كل عام وانت بمليون خير. الله يسلمك. وركز معي. شو ما صار وشو ما انجرى نحن اخواتك. الله يبارك فيك يا رب، ان شاء الله وعز. مجدي اللي انت رحت وتكرمت علينا وجبت له سندويشه. انا عملت اصلي. انا بتعلم منك والله. وهاي هي الناس الطيبة يلي نحن فاقدينها اليوم بالبلد، والنعم منك. الله يبارك فيك يا رب. مجدي بيشتغل معنا، ومجدي اللي قال لي انه اليوم عيد ميلادك، ونحن ما حبينا نهائيا يمرق هاليوم بدون ما انت تكون فرحان. كتر خيرك. اصحى تخيل حالك لحالك رح تضل، اصحى. فضلته على راسي. فضي على حالك. وانا اليوم وبكره وبعد 100 سنة، كل سنة بهذا اليوم رح نعمل لك هديه. الله يبارك فيك. الله يسلمك. وانت بتؤمر. الله يسلمك، كتر خيركم، فضلته على راسي. بتفضلي على حالي حج وفضلنا على راسي. صلي على النبي يا ابن الحلال. اللهم صل على النبي. قديش اعمار بناتك؟ الكبيرة قديش والصغيرة قديش؟ هلا اكبر واحد عمرها 16 سنة مجوزة، والبقايا يعني من 3 سنين لل 16. يعني انت اليوم متجوز بكير معناتها؟ ايه متجوز عمري 17. يا سيدي الله يخلي لك اياهم. الله يسلمك يا رب. وان شاء الله تفرح فيهم كلهم. الله يبارك فيك يا رب. ناقصك اي شيء، بدك اي شيء، شو ما بتحتاج، انت عندك بنات. الله يخلي لك اياهم. الله يسلمك. شو ما بينقصك، شو ما بتحتاج، نحن خادمين. الله يبارك فيك. ونحن اخواتك. كتر خيركم. شو لا فضي على حالك. تتصل فينا، انت معك رقم مجدي صح؟ اي نعم. تتصل فينا وبتقلنا انا عاوز هيك وهيك وهيك، ونحن شو بنقدر باذن واحد احد ما بنوفر. ان شاء الله ما بنقصر. ماشي؟ كتر خيركم على راسي. اتفقنا؟ ان شاء الله. ناقصك شيء؟ والله السلامة والدعاء. اعطيني بوسه. على راسي والله. الله ان شاء الله كل عام وانت بخير. وانت بألف خير. ادعي لنا يا اخي. الله يسر. السلام عليكم. على عيني وراسي.